السلام عليكم. النهاردة نتكلم عن عنصر غذائي متوفر ورخيص، ولو انه مفيد جدا للصحة، وكمان مفيد جدا كمان للكحة. وفي دواء في السوق أساس تركيبه العسل الأسود اللي هو احنا هنتكلم عليه النهاردة. طبعا في فرق بين العسل الأسود والملاس. في ناس بيقولوا على الملاس عسل أسود أو المهم، الملاس ده أحد نواتج صناعة السكر في مصانع السكر، وده بيبقى مر أساسا، ما هوش حلو يعني، عشان ما يقولوش عليه عسل يعني. وده بيتاخد بعد كده ويستعمل في بيتحط بيتخلط بالأعلاف بتاعة المواشي اللي هو الملاس عشان يرفع القيمة الغذائية بتاعتها، بيبقى عالي في كمية المعادن. نرجع بقى لموضوعنا اللي هو العسل الأسود. العسل الأسود ده طبعا غني جدا بالحديد، يعني يعتبر يعني من أعلى الأغذية اللي بتحتوي على الحديد، وبالتالي هو كده بيقضي على الأنيميا. ولو كمان ضفنا عليه عصرة ليمون أو ضفنا عليه ليمون، هيرفع من احتمالية امتصاص الحديد، وبالتالي هيسرع في القضاء على الأنيميا. كمان ان الحديد كمان ان لقوا ان الخبراء لقوا ان العسل الاسود غني بالكالسيوم والبوتاسيوم والزنك. طبعا البوتاسيوم والكالسيوم بيساعدوا في الحفاظ على العظام وتقوية العظام، وكمان الزنك بيرفع من مناعة الجسم. كمان لقوا انه في العسل الاسود في مضادات أكسدة، وبالتالي دي بتحفظ الجسم من السموم، وبالتالي بتحافظ على الجسم من السموم والشوارد الحرة. يا ريت أصدقائنا بس يدوسوا على اللايك للفيديو، ويدوسوا سبسكرايب اللي هم بيشوفونا أول مرة، أهلا بيهم، ويدوسوا زر الجرس عشان يوصل لهم كل جديد. اما بقى بالنسبة للعسل الاسود، نرجع للعسل الاسود تاني، هنلاقي ان العسل الاسود كمان في ناشفيل في الولايات المتحدة، العلماء لقوا هناك ان العسل الاسود ليه تأثير قوي جدا على الكحة وخصوصا للأطفال. عشان كده قلت لكم في دواء في مصر موجود بأساس تركيبه العسل الاسود. العسل الاسود ده اصلا بيكافح السعال او الكحة، وخصوصا لو حطينا عليه زي ما قلت قبل كده ليمون. ولو الطفل خد كل يوم معلقة عسل اسود وعليه ليمون، هتلاقوا انه في 47% من اعراض الكحة بتروح نتيجة استعمال العسل ده. بس يا ريت اللي يستعمل العسل ما يكونش عنده سكر، لأن العسل من الأغذية اللي بترفع نسبة السكر، لأن هو أصلا نسبة السكر فيه عالية جدا، سواء كان من النوع الأول أو النوع الثاني. مش مستحب إنهم ياخدوا العسل الأسود. طبعا معروف إنه العسل الأسود غني بالمعادن، وزي ما قلنا قبل كده ده بيساعد على إنه يقضي على الشوارد الحرة والسموم في الجسم. دمتم سالمين، والسلام عليكم.